صباح الخير، صباح الربح، صباح التيسير، صباح الرزق الكثير، صباح الاجواء الزوينه. اللهم صل على سيدنا محمد الحبيب رسول الله. واليوم جبت لكم في هذا رمضان واحد الطنجيه ديال العناق ديال la dinde، كيجيو واعرين واعرين واعرين، شي حاجة ما كدورش. هانتوما نعطيكم مقادير بالضبط. انا اول حاجة راه ملي كنغسل la dinde دائما كما يكون كنسلخو بشوية ديال الحامض وعويدات ديال القرفه وعصا موسى باش يجي على مزيناتو. ودابا نبدا معكم المقادير. كنحتاجو كيلو ديال العناق، هذا بالعناق ديال la dinde ديال ال bébé، يكونوا كبار كيلو هذا ياك. كنحتاج جبانيه صغيرة ديال الحمص، ولكن علاش كنفسخو؟ باش يعطيني الرغا، ما كنخليهش بقشوره ياك. بالنسبة للمقادير نسيت ما جبتش ثلاثة ورقات عصا موسى، معلقه ديال الكمون تكون كبيرة، نص معلقه ديال البابريكا التحميره، انا غنوريكم الطريقة ديالها ان شاء الله كي تصايبوها، نص معلقه ديال السكينجبير، معلقه صغيرة ديال الخرقوم، نص معلقه ديال البزار او ربع معلقه على حسب، معلقه كبيرة ديال القزبور يابس مطحون ياك، نص حامضه او ربع حامضه، معلقه ديال السمن، قبيطه قزبر معدنوس، الضرس ديال الثومه يكون كبير بالمعقول، حويمضه مرقده، اللي ما باش يدير الحامض مرقد ما يديروش، لحقاش الا كنتو بغيتو ديروا فيه الزبيب مع الحمص ما ديروش الحامض مرقد وما ديروش الحامض الاخر، ديروا عاد الزيت، هذا راه زيت الزيتون وزيت العادية نص كويس فقط. هنا كاس ديال الزعفران، اللي عنده زعفران حر يديروا كاس يكون كبير عامر، ولا ما عاد روحوا شوية ديال الزعفران. وبسم الله على بركة الله. اللي بغا يطيبوا في الطنجره يطيبوا، اللي بغا يطيبوا في الكوكوط يطيبوا، راه vite fait كيطيب. وبسم الله على بركة الله نطيبو نوريه لكم. ملي كيطيب عندنا الطويجين هانتوما كنزينوا الطبق بالكمون والتحميره الزويونه، وكنقبطوا دوك الطريفات ديال العنق وكنجيبوهم لهاد الجهة كلهم. انا غنقادهم في هاد الجهة كلها ياك، ونوريكم كي كندير الحمص عاد البيض. كيجي واحد الطبق رائع في التقديم، واللي بغا ياكلو في الطاجين ياكلو. شوفوا مريقتو كي خاطر على مزويناتها، وبالصحه والراحة ان شاء الله. طبعا النبي ها طبقنا واجد واجد كيشهي. البيضات درتهم هنا غادي نرشهم تا كميمينه وشوية ديال التحميره، ديك التحميره اللي قلنا لكم طيبناها زوينة، شفتوها ها هي. ضروري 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 باش تعطي البنه والمذاق. والصلاة على النبي. الحميمصه ديالنا هكا كي جا، وهذاك اللحيمات يا ربي راه جاو مخيخ، شفتوهم كي طايبين. انتم طايبين مخ مع ديك الكميمينه اللي بقات لتحت، ملي كتغمسوا كتبان لكم ديك المريقه واعرة خاطره. ان شاء الله يعجبكم هاد الاكلة ديال اليوم، بالصحة والراحة وطول العمر ان شاء الله. الله يحفظكم، الله ينجيكم.